وشحال قساو الناس بسباب الماضي، خلى جرح كبير وماشي عادي. وشحال قساو الناس بسباب الماضي، خلى جرح كبير وماشي عادي. ذكريات زمان، ذكريات زمان، بصمة أثر في كل إنسان، خلات قلبه حلوة حوال، مرة ضحك ومرة باكي، سعدات اللي كانت أيامه موال، فرحان وفي حياته عايش هاني، ما عنده هم ومرتاح البال. الله يرضي عليكم بجوج ولدي، واش عندي انا من غيركم؟ الله يخليكم ليا. واش ما خلاكش؟ ما كيجاوبنيش. ما يبقاش فيك الحال، والله الا قطعتي لي قلبي. عذبتك معايا وفي الاخر ما بقيت شريت والو. ما كاين حتى مشكل لاله، اللي ما شريت تنزه. كنعس في هبه. الساعة باش دخلت جيبي لي من حنجر وديك الساعة سيري نعسيها. ايوا نوضي تقعدي قبل ما تعاود تسلخك مرة اخرى. نوض ولدي رضا والسلام، الله يرضي عليك. كوثر دخلي هزي بنتك. لا لا اخليك هاكي، انا غنهزها، سبقوني للطوموبيل. واخا نسبقوا للطوموبيل، يلا خليناكم على خير. بالسلامة. الراجل الا دخل للدار ما خصكش تنفنفي حداه. يا ودي يا ودي، عيالات اخر الزمان. مع الشيطان راه غير لعب الدراري هذا. ايوا هي الا شديتي علينا بنتك وعلميها وربيها وقولي لها الحاجة اللي ماشي ديالها ما تقيسهاش. لاله الولد معذور مسكين، على اللي عنده با بحالك النهار كله هو كيغوت وكينقر، كي غيكونوا ولادو؟ شنو؟ احترمي راسك راه كتهضري معايا هرب رهوشه. وشوفي انت هاد الصقعات الليل هذا وهما مازال ما جاو. نوضي حلي لهم الباب الله يرضي عليك، نوضي. ولكن سلامتها خليها وعرفتي ما بغاتش تنزلها في البال. شوف دخلوا لبيتكم وتسدوا عليكم. علاش؟ كيفاش علاش؟ داكشي اللي قلت لك غادي ديروه، كتسمعيني؟ دابا غتدخلوا لبيتكم وتسدوا عليكم، ما نسمعش الحس ديالكم، سمعتيني؟ خليت راه معصب ومن الصباح وهو كيتسنى فيكم. سكتوا عافاك وسيروا دخلوا. وإلا كان معصب انا مالي؟ سكتي، واش كتقلبي على الصداع ولا بغيتي عاوتاني تاخدي شي تصرفيقه بحال الصباح؟ كيقولوا كبرات صغار، وإلا فكري مدي يدي عليا ديك التصرفيقه هو اللي غياخدها. عاودي شنو قلتي؟ لا ما قالت والو. ما بقيتيش كتسمع؟ داك التبرهيش ديالك راه ما عندي ليه كانا. وانت مول العقل، ديك الدفعة اللي دفعتي مرتك مالك عليها؟ بغيتي تقتلها؟ هذيك مرتي نذبحها كاع. انت اللي قولي لي واش مازال ما باغا ديري عقلك بحال لالياتك؟ كيف ما انا ما سوقيش فيك حتى انت ما سوقكش فيا. سكتي كوني حشمي ولا نجمع معاك دابا. يلا. واش امي ما سمعتيش اش كيقول؟ كلشي من التصرا ديالك، انت اللي متصراها. ديما كتقولي لا راه باقا ما دايرة عقلها، كون خليتينا نربيها كون كاع ما دير هاد قلة الترابي. صافي سكتي، صافي سيري دخلي لبيتك. بزاف عليك نكون قليله الترابي، انا راني مربيه واللي كيشوف فيا شي عيب راه فيه. وداك العقل ما بغيتوش، خليته ليك انت اللي محتاجو. لا لا، انت والله الا خاصك تعاودي من جديد. انا راه ما كنخاف من حتى حد. يلا كوثر. انت يا لالا راكي مرا مطلقه وعندك الدريه صغيرة، راه غدا جايين فيك الخطاب، جمعي راسك، هاد البساله راكي كبرتي عليها. جايين فين الخطاب انا؟ هي نحيدوك بعدا انت من الطريق اللي جايبه العار لهاد الدار، وديك الساعة نشوفوا مع هاد خيتي. واخونا هذيك خيتي راه عندها سميه، كيفاش دابا تشوف معايا من هنا سلعه تبيع وتشري فيا؟ غدا غيجيو مع الغدا، وجدي راسك. صافي شفتوا الطيران ديالكم فين وصلكم؟ نتوما اللي كتقلبوا عليها. واش كيهضر من نيتو؟ فهمتش واش كيهضر عليا انا؟ الهام واش فراسك شي حاجة؟ والله اختي ما فراسي والو. على هذا كيقول شي حد شي حاجة، تلقاها دابا امي نيت ما فراسها ما يتعاود، الله يلقيها ليه. نورا مزوقه فيك، سيري دنيها عافاك وخلي صفا عندي، ما خصهاش تشوف ماماها في هذه الحالة. سيري جري. داكشي اللي غتسمع سمعاتو. اش بنتي، اش بنيتي، ما وقع والو، ما وقع والو حبيبتي. واخا خويا كمال، غدا ان شاء الله دوزو عندي انت وياه ياك المحل. يلا الله يحفظك. ولدي واش بصح هذيك الهضرة اللي قلتي دابا؟ ومالها ما عجباتكش ولا؟ لا لا وليدي لا حاجة، غير واش بصح غادي يجيو الخطاب الكوثر؟ وهذا الشيء فيه اللعب، راه قلت لك غدا غادي نعاود لهم الترابي، وغنبدا بهذيك الاولى اللي عاجبها العيشة هنا، كنصرفوا عليها هي وبنتها ومخلي انا ضحكه للشميت. ايه وليدي ايه، انت مول الري والشوار، غير كون هي درتيها ليا في بالي قبل. ايوا هي دابا في راسك شنو واقع؟ لا غير باش نخرجوا نتقداو شي حاجة ونوجدوا حشومه. غدا غادي نخرج نجيب لك اللي خاص، غير سيري الوالدة سيري، خليني نمشي نبدل عليا نتجبد نرتاح شوية. خليك ارتاح، تصبح على خير وليدي. تصبحي على خير. نورا يلا تفطري. لا لا لا، ما فيهاش ما فيهاش، راه باقي الحال. يلا كولي لك شي حاجة عاد خرجي. لا ما قداش. نورا اش عندك؟ الهام شي دابا انا وكوثر دابا انا ندوي تلقي خلاص ولا اش كاين؟ كوثر ما بيتاش هنايا وما غاتجيش تشوف الخطة. ويلي استغفر الله العظيم. ويلي اش هادشي كتقولي؟ اسكتي راه غيسمعنا. ايوا وهو اللي سول عليها وقلب عليها اش غتقولي ليه؟ واش غيقول للناس؟ ما شغليش انا في الناس، ياك هو اللي جابهم يدبر معاهم. انا دابا عول عليك انتيا في هاد القضية هادي. واش تستهدي؟ بغيتي انا نمشي نقول ليه راه اختك خرجات ولا هربات ولا ما عرفت فين مشات؟ بغيتي يذبحني؟ اش بعدا هي فين مشات؟ انت راه ما غتقولي ليه والو، انت غير حضي معاياك ولا هي ما يلحقش على هاد البيت هادي حتى نجي ونعاود لك. الا عافاك عافاك قضي. ويلي ديرها في قد راسها وتوحلي انا فيها. انت شنو عندك تما؟ انا والو. انا جبت لك الماء. ايوا حطي داك الشيء وسيري شوفي شنو خاص، خليني نمشي نتقدى. يلا على قد. الو شيماء، صباح الخير. قولي لي واش جا شي واحد ولا مازال؟ لا لا انا شوية وغادي نجي. يلا بسلام. اماني واش نعستي هنا؟ خليت بيتي الكوثر وبنتها يباتوا فيه. وهي كيبقات شوية. اويلي الهلا يوريك، مسكينه البارح كتعاود لي حتى لواحد الوقيته قطعت ليها في قلبي مسكينه. وشنو عاودت لك؟ ها هي فقت من بعد نعاود لك. كوثر صباح الخير بنتي. صباح الخير. صباح النور. الفنيكيشه باقي ناعسه؟ مازال. كي صبحتي يا الغزالة ديالي؟ الحمد لله. سمحي لي حيت نعستك في بيتك. اويلي من نيتك، راه ما بيناتناش. المهم هو تكوني انت مرتاحة، اما انا هانيه فيما نعست. يلا شكرا. انا غنمشي نغسل وجهي ونجي. واخا. هاكي هاد الفلوس عطاهم ليها ياك؟ وحال تبغي تشدهم وتقدر تقلق. قول ليها انت اللي عطيتهم ليها ولا عرفتي شنو غديري، سيري خرجيها وقول لها تشري شي حاجة لصافا، شوكولات، العاب، المهم غير تشوف صافا فرحانة راه حتى هي غادي تفرح. صافي؟ واخا انا غنحاول. المهم انا غنمشي نغسل وجهي ونجي نفطر معاكم. جيتي وليدي على سلامتك. الله يسلمك. داكشي اللي خاص راه جبتو. ايوا طلقوا راسكم سيروا. هاكا بنتي دي هادشي للكوزينه وجدوا الغدا، راه غنمشي للمحل دابا وملي نكون راجع راه غيكونوا معايا. واخا ولدي كون هاني. ما تنسيش تفيقي ديك خيتنا. واخا ولدي غير سير لخدمتك، الله يسهل عليك، الله يعاونك. طريق السلامة. ايوا غتمحنتي ومحنتينا معاك. غير اسمح ليا حتى بقات ليا حصة وحده، مات واحد السيد من العائلة ومشيت سافرت، وملي سافرت مشيت على شحال حتى طاحت ليا العمارة اللي درتي ليا. يعني دابا ما جيتي عندي حتى بدات كضرك الدرسه ياك؟ ومازال كنعجز عليها وكنقول دابا تفوتني حتى نط عليا بالليل. وخاصك تعرفي بلي الدروس راه ما معاهمش اللعب، وخاصك تبداي فيها قبل ما تسوس لك ومن هنا تقتصدي على جيبك. الله ينور طريقك. مرحبا، الله يودي هذا واجب. خليتك على خير. الله يعاونك، راه غير كنضحك معاك. الو شيماء، قولي لي شحال ما باقي تما؟ صافي شوفي ملي تسالي جيبي لي معاك ال dossier ديال الرحماني. يلا شكرا شيماء. دابا انت شنو كديري؟ كنقلب على شي حاجة ما ندير هاد العام. خدمة؟ اويلي اش من خدمة، على ربي نلقى غير stage. المهم شي حاجة فاش تلاهاي، ماشي تبقاي جالسة في الدار بحالي. اجي حكا، علاش ما عمرك جربتي تخدمي ولا تعمري وقتك بشي حاجة اخرى؟ بغيت نجرب ولكن خفت ما تصدقش ليا. ولكن عمري وقتك بشي حاجة، ديري شي حاجة في حياتك، شحال قدك تبقاي بحال هكا؟ انا حياتي صافي سالات، باقي فيا شوية ديال الروح حيت عندي صافا. ايوا راه على قبلها خاصك تخدمي ولا ترجعي تقراي. المهم ديري شي حاجة ديالك انتي وتبني مستقبل بنتك. شوفي كوثر، ديري في بالك بلي راه حتى شي حد ما دايم الاخر. المهم هو تبني مستقبلك ومستقبل بنتك، وديري علاش ترجعي. يكون خير ان شاء الله. قولي لي اش بالك نخرجوا انا وياك ونخرجوا صفاء من هي تحرك رجيلاتها شوية؟ لا لا اختي، خليني في الدار عافاك، ما عندي خاطر لوالو، ونيت خفت نتلاقى مع خالد. واخا على خاطرك. المهم انا نمشي نشوف صفاء اشنو كدير ونرجع عندك. صافي؟ واخا. لا انا ما عنديش مشكل مع ال fournisseur، كما قلت لك انايا غنعطيك ال OK، وهضر ليا مع هذيك الساعة وجيب ليا l'appareil. رضا، ولكن الله يخليك قبل ما دير اي حاجة شد ليا النمرة هو الاول عنده، انا نقدر نتواصل معاه. ايه اما ما عنديش مشكل في السلام، بالعكس. واخا دكتور، انا نعاود نوصيك ونعاود نوصيك. صافي نشوف النمرة ديك الساعة وعاد نعطيك ال OK ديالها. مزيانه هاد القضية؟ يلا واخا صافي ماشي مشكل، جيبها معاك حتى هي نشوفوها. يلا سيدي سير طلع ليا في راسك. Bonne journée، الله يحفظك. صفاء، الو رضا، ما سمعتش التليفون، خليته على برا وكنت في البيت. يلا لقيتني هضرت معاها، قلت لي ما عندها خاطر حتى شي حاجة وما باغا والو، وصفاء ها هي هنا كتلعب. صافي واخا، سلام. صفاء اجيت. كتلعبي؟ شوفوا فين غادي رضا؟ باقي الوقت. غير عندي واحد الغرض ضروري خصني نمشي. ياك ما كاين باس؟ لا والو، ياك اليوم انا ال rendez-vous ديالي ما سالاو. انتصار اللي عاد خرجت دابا هي الاخرى. صافي مزيان، الا جا شي واحد قول لي حتى غدا ان شاء الله. D'accord docteur. يلا راني مشيت. سلامه. واحد السلام عليكم. وعليكم السلام. على سلامتك. الله يسلمك. اش اخبارك؟ فين غبرتي عليا؟ عرفتي شحال وانا كنتسناك؟ هذا راه ما بقاش غدا، هذا راه ولا عشا صاحبي. فين هو بعدا داك السيد؟ الخطيب هذاك يمسح عليه. دابا جبت لك شي حاجة ما احسن. كيفاش؟ ما بقاش بغيت تزوج ولا؟ اودي هذاك خرج لي واحد ال plan اخر، من بعد غادي نهضروا انا وياك عليه. دابا جبت لك شي حاجة كتخصك انت. هنا هي. غادي تسد عليا هذا المحل ويلا معايا. فين غنمشيو صاحبي فين؟ وغير يلا معايا وغادي تفهم. واخا سير انت، هاني جاي. يلا يلا سير. افيق هذيك المتعوسه، واش غتبقاي ساده عليك تما؟ نوضي. مالك خالتي ياك لاباس؟ هاد المنحوسه هادي من صباح وانا ندق عليها ويسد على الناس غادي يجيو دابا. لا حقا قالت لك غضبانه. وصافي خالتي غير بشوية عليها، مسكينه راه ما باغاش. واش انا غادي نتشاور معاها؟ راه خوها قال لها غادي تزوجي، السلام عليكم، ما عندها ما تزيد معاه في الكلام. واخرجي ولا نهرس عليك الباب. حشم عليك خالتي. فين كيصوني هاد المشقوف عاوتاني؟ هنا. نعم ولدي خالد. ايه ايوا صافي ولدي، ماشي مشكل ماشي مشكل، صافي ولدي الله يعاونك. خالتي اش قال لك خالد؟ راه ما قلت لك على منحوسه حتى منحوسه نيت. علاش شنو وقع؟ خالد قال لك شي حاجة؟ قال لك لا ما بقاوش الخطاب جايين. بصحة خالتي؟ ايوا الحمد لله. ايوا شفتك فرحانة. ها راه عرفتك ما فرحاناش ليها تزوج. والله هذيك خالتي حتى تكون بعدا هي فرحانة وباغا هذا الزواج. ما هضر هذاك اللي قالها، قال لك كلها وزهرو حتى بخلا ضربو خلاص. لا الحمد لله، حمدتك يا رب وشكرتك ملي فكيتي هاد الجرة على خير. نمشي نعيط لنورا نقولها ليها. ياسين امضرا النهار كله راه ما خرجتش من الدار. واش متاكد بلي انها ساكنة تما؟ راه ملي تلاقيت هذاك النهار تبعتها بلا ما تحس بيا، وفاش تفرقات مع البنات اللي كانت معاهم دخلت للدار وعاوتاني شفتها ملي خرجت منها. واخا، ولكن وصي واحد اخر الا كنت انت خدام مابقاش بلا خبرها. وعلاش لي ما تمشيش انت عندها نيشان؟ مراد خليني عافاك. والطبيب ما مشيتيش عنده؟ مازال انت هو انت، تعلمت واش باش تعرف تحل مشاكلك. انا مشيت. خالد غزلان مشرفين. لالا شرف ليا السي خالد. لا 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 غير خالد بلا السي. حشومه عليك يا كمال، كتعرف تبارك الله بحال هاد الرجال وما عمرك عرفتيني عليه، ما صدقتيش. راه غير ما عمر جابتها الفرصة. هذا خالد من اعز الاصدقاء ديالي، راه عاودت لك عليه، غادي يقضي لك اي غرض وسخي بزاف. باينة تبارك الله، الراجل هو اللي يكون سخي وكيتهلا. من ناحية داكشي ما تخمميش حتى من بعد وهضري معاه في ديك البيعة وشريه، حيت هو كيعجبو يعاون الناس وعزيز عليه يدير الخير. بصح خالد؟ اللي قال لك السي كمال هي اللي كاينه، انت غير اللي بغيتي مرحبا. لهلا يخطيك. اش كنشربوا شي حاجة؟ ايه نشوفوا نشربوا. لا صراحة انا فيا الجوع، باقي كاع ما تغديت. خالد كيعرف واحد ال resto ديال الحوت ديما كيعرض عليا لتما. ايه لا خالد ما بغيتش ناكل الحوت. ولا لا فين ما بغيتي نمشيو، انت غير امري وانا معك. شوف الناس تبارك الله اللي تيعرفوا يهضروا. ايوا شتي على هاد الهضرة الزوينة غنخليك انت تختار البلاصة. لا نخاف ما تعجبك شي او لا ما تكونش في مستواك. لا انا تايقه في الذوق ديالك، غير يلا نمشيو. واخا لالا يلا يلا. وما بقات لا خطبه لا والو. كوثر الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. نورا عافاك عطيني ديك السطاشيه. صفاء هذه ديالك. واو زوينة، شكرا. بالصحة والراحة. ايوا هانتي على ال cadeau، انا بعدا في هاد اللحظة غرت. عذبتي راسك. صفاء غالية عندنا كاملين، تستاهل كل خير. وخالتها شنو تستاهل؟ تستاهل العصا. بنتي صفاء سيري للبيت تلعبي شوية، انا نجي عندك دابا. كوثر خاصنا نمشيو نشوفو كيفاش غادي ندخلو. انا ما بغيت نتلاقى مع حتى شي حد. يا راسي لبسي حوايجك ولبسي بنتك. انا غادية معاك. رضا كون غير مشيتي معاهم وما فيها باس تمشي توصلهم. ايه لا زعما لا ما كاين لاش يمشي. وإلا ساق خالد الخبار واش كانوا عندنا ما غاديش يعجبو الحال. ولكن ابا راه خالد ما عرفش واش كوثر خرجت من الدار، واصلا غيكون مازال ما جا من المحل. رضا ما تمشيش، وإلا كان ضروري يمشي شي واحد انا اللي غادي نمشي. لا ما غنمشي فين؟ با واش بك شي حاجة؟ اماني نوض بنتي شوفيهم وقولي لهم ما يقولوا ليه والو، ما يقولوا ليه بلي كوثر كانت عندنا. واخا بابا. بابا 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 شنو؟ شوف شنو رسمت. واش ما شفتينيش مشغول؟ انا راه ما مساليش. سير هز داكشي وسير تنعس، سير. ودابا خالتي الدرة دار لي؟ علاش يدوي معها بديك الطريقة؟ رباه هذاك يهضر معاه كيف ما بغى. ولكن الدري مسكين جاي عنده فرحان باش يوريه الرسمة ديالو، وفي بلاصة ما يدوي معاه ويضحك معاه ويشجعو صيفطو مقلق. ولدي مسكين ما كاينش اللي كيراعي ليه، نهار ما طال هو يضرب في تماره، ومنين يجيو يرتاح ما تخليوش، يطلقوا العيان يشدوا المسترح. لا بصح مسكين. كوثر لاباس؟ الحمد لله. عذبتي راسك. صفاء غالية عندنا كاملين، تستاهل كل خير. الليل كله وانا كنتسناك، والله ما سولتي. وراكي عارفه عندي ديك المراة لاصقه فيا، ما لقيتش راحتي باش نهضر معاك، وقلت زعما حتى نتشوفوا. والله خايف منا. ها؟ نخاف؟ حشومه تقولي عليا هكا، راه غير الولاد، اما كنت لقيتها شحال هادي. اش زايداني كاع؟ الصراحة راجل في حالك، خسارة يعيش بحال هاد العيشة. ولكني فاش جيت انا دابا غادي نعوضك على كل شيء. هي جيتي باش توزي معايا هذا النهار؟ لا الصراحة يلا جيت من la banque، بلوكاو ليا شي فلوس وضروري خاصني ناخذ واحد السلعة. ويلي مازال ما دازو ليك؟ وتقول وتا حصلت ليا في الديوانه. وشحال خاصك؟ بزاف. غير هو دابا la banque ما باقيش غادي تسلفني، حيت déjà عندي الكريدي ديال الطوموبيل والدار. واخا شحال تقريبا؟ غير 80,000 درهم. 80,000 درهم؟ الصراحة ما عنديش هاد الفلوس كاملة. لا لا انا ما قلتلكش عطيني، انا راه لقيت واحد السيد يقدر يسلفني، غير المشكل ما عنديش باش نضمنه. واخا مزيان مزيان. قولي لي اللبسه عجباتك؟ غزال ما شاء الله. ايوا لالا غير خديها cadeau مني ليك. شكرا بزاف، لالا يخطيك عليا. الصحة والراحة. يعطيك الصحة. السلام. عليكم السلام. ماك جيتي بكري اليوم؟ ضرني راسي والله الا حتى انا راسي غيطرطق عليا. يلا صايبت لي قهوة، نصايب لك وحده؟ لا لا بلاش، يلا شربتها. باغي نهضر معاك في واحد الموضوع. حتى انا تلقيتيني بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع، ولكن حتى تقول لي انت. لا لا غادري انت الاولى. اجي نقول لك، عقلتي داك النهار فاش جات عندنا كوثر؟ عقلتي فاش بابا ما خلاكش تمشي توصلهم؟ واش ما بغاش يدخل عندهم ولا كيفاش؟ والله ما عرفت، ولكن باينة علاقتهم مخربقه، ومن الاحسن بلا ما نمشي لتما ونبان ليهم. لا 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 رضا، شي حاجة تما انا بابا كنفهمو من الشوفات ديالو. ملي جات كوثر هو مبدل، بحال خايف منهم وقيله. اش كتخربقي؟ علاش باغي يخاف منه خالد؟ يلاه تزيد غير البارح ويخاف منه، الله يهديك. ما عرفتش انا داكشي اللي بان ليا. وراك شتي حتى حاله كوثر، وحتى بابا ما دواش معاهم وما قال حتى شي حاجة، بحال خايف علينا من شي حاجة. واش فهمتي؟ والله ما فهمت والو. اجي نقول لك، واش ما عمر سولتي راسك واحد السؤال؟ شنو هو؟ شنو السبب ديال هاد الحقد اللي عندنا في هاد العائلة؟ هشام انا خايفة بزاف. ما عندكش مناش تخاف عليا، هادشي داز. شوف وعدني الا مت تقول لولادنا فاش يكبروا الحقيقة كلها، ما تخليهمش يسمعوها عند شي واحد اخر. الله يطول لينا في عمرك حتى يكبروا ولادنا وعاودي ليهم داكشي اللي بغيتي. ما تبقيش معمره راسك بشي حاجة دازت سنين هادي. فاش خويا مصطفى عرف ما بقيتش مرتاحة. واش شفتي الحال اللي دار ليا؟ واش سمعتي فاش قال لي ما بقيتيش اختي؟ وانا شنو ذنبي يا هشام؟ راك ليلى 12 عام هادي دازت. هشام اسمح لي. انت اللي سمحي لينا، والله يرحمك. نهار مشيتي وانا هاز هاد الهم وخايف، وكل نهار كنقول حتى الغدا وكيزيد هاد الحمل يتقال. عندك الحق، غيجي واحد النهار اللي بغا يعرفوا الحقيقة. الولاد كبروا ولاو كيعرفوا كلشي، ولا جاو سولوني محال فمي يقد يهدر، ولا عرفوها من بلاصة أخرى. ما تعرفيش حياتهم كي غتولي. الله يرحمك يا ليلى، ما كرهتش ربي ياخدني عندك. ونرتاح. وشحال قاساو الناس بسباب الماضي، خلا جرح كبير وماشي عادي. وشحال قاساو الناس بسباب الماضي، خلا جرح كبير وماشي عادي. ذكريات.